انا حبيت مثل ما زوف لون مرحبا يسون ارزات مرحبا تسنات مرحبا يسون ارت الديانة بوسقي اتمثنسا ما زالت نهضر فين عنان حريشو متين ديانان ثاني حريشي تدم سايمي فاد نغالا نسلكا كرا إما غنا سنكي قارفنا رومتي باش نولي شو تخمم وقدود ذي لي حلقات مثلا نزرع هذا فو نزرع انا بال الحكومه لنا تخمم تخمم كرا القوانين الجديده تخمم ديجا تمسا تقال اين انا لا بلونشا بي عطاش دينا نوقي قاشنا كذا تمسينك يعني الحكومه يقول سعر بريد لنا بارا ترنو ادخل القوانين نظن بالك تحس القصاح الجيفاني تزاريا وكذا راي كرا لي زيكسبير كرا مسناون يعني انا تدريم تدم سيت موتنا سيفاد نولي اشو ذا الراي بوك ذو ذم كي تخميم لي حاله قادره يتقلق هضره يقاد فوز كانس نعم كي تقال كرا واش اللي عراي قد شكا لا كني لق الحالات اش المعاش ناس بصح انت وتقلقنا راه تمثالنا كينا الاخبارات كي تصفانا كا كاين انا احريش تدمسا النهار انا فوق دش لا سوسيتي سيفيل شو خدمنا كذا تمثال تاكي لي سانديكا باغ اكزومبل شو البلون شو تخميما باش الحرفن باش هذا الطلفان يزرفان يخدم عندنا وكذا إما غنسنا كم كدنا قدش نقول متي نو هني عندنا تفكن أم كتقمي أم كتوالين تمثال تيقوس الفرحة مقارنة بدوغا أهي البوسيقو مثلا جمال اللي علي لاش وقيم كدنا هذا مغناس ذي السيرتي تقدر نكو ذي سيل زاير ثمانة سي جمال علي شازوف لك السلام عليكم. عزوز السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام خونا جمال علي استنمير تم قرات مثل هذوك الناس مثلا جمال شي تواصلنا يعني تقدش ذا كذا ذي قمتي ذي لا سوسيتي ذي تمورتنا تقدش ذوك لي سوسيتي سيفيل كتشيني يعني تم زورتها هضره مش كتخلط ذوك دوكدو الجزائر هضره يتقلق في لي حالات تيشاكا تقلق في لي حالات تضبط تمورتنا سورتو يعني حريص تدمسا ترى الانسان يتقلق هو وزاد يتقلق قداش ترى ولاش واش هذه كنا قارنا هذه السوسي ترى الجروح ميقلانا الشعب لا يسي سوريين لا ديستريبيسيون لا ريديستريبيسيون دو لا رونت دين سارتين مانيير il arrive à calmer les populations. معناها ساينين ثاني وطد واش فاش بلي غادي واش فاش الكاميرا غادي يخلط خدامه نتسموا هنا زون كريي اون ارمي لا بوليس باش تحكم في النظام المسلم باش الشعب والطلبه راه الحقيق الشعب والصغار بور ميتريزي يعني لا سيتياسيون يعني ils توجور كونتي سور كوتي سيكوريتير بور يعني باش داوين الحوايج داوين سياسيين في البوليتيك دونك avec beaucoup trop de policiers, beaucoup trop de services de sécurité, ne peuvent pas les payer ou voilà. Mais il a gagné quand même النقابات ولاش النقابات ميتريزي ديفرون وين لي تريبيونو نحبس انا نطالب جو بارل دي تريك انديبوندون مالاني النقابات وقلت انا بالجديه وينا سونتين ديت انترديت ما كاش عاودني كامر لا وين تحبس خفنا انا في سونتين اميتريزي افير لي تو الموند لو droit de l'homme qui sont payeurs يقيم حتى ليجيتيا كاين البارتي ديال فلان تيمشيو سي البوفوار يقيم حسنوا هنا دور حسنوا هنا باش نعم مثلا جمال عشان مثلا جمال عشان تحصلك شنو هي يمتي بانيك داخلهم التي داخل السوسيتي كي يمتي بانيك تقلق عنو قد نفوس كنسن كنا نقنا نيت واش اللي عنا راه مازال شي وصلنا راه سنه بلي حالات تدمسات عايشين توضل لاشان لي ريستورون توضل لاشان ديال السواق ولاش يعني ودي فنارا تخلق كينا الخوف كي يقولون عيني عنا ناس كانت تمورتنا اش تحصلك شي الامر كي دي مشكي تخلط ذاك الجزائري صورة ويني قتوالين بلغ البعيد يضرب اللي الحرام اللي تشدوني خاطش ونعلي مرة وخاطش الحاجة غتشعل خاطش تشعل طابور كيليبري
مرات شعل جليبري نتاع موت اللعيبه ومن بعد تسمع برا. هذه حاجه شي يعني تطيره في بوي انا راه مين كونين نتوالي باللي كنت شعل جليبري ثانيه راك ديري بطاطا كانت 8000 الطوماطيش 16000 الفلفل 18000 في 25 هذوك دي كرويت سيسو مرات زرت لا كورجا 18000 دور ثاني على صار 8000 باش غادي نسدو هو غادي نسدو اشي جمال كرا قارن يعني مام الاتموسفير يعني كرا دون لا كلاس ثمورتنا تخميما يعني ايزون في كومباريزون تمشى الوقت قبل 88 خصوصا يعني الاتموسفير كي ثمورتنا يشبه يعني تمشى على ضروري قبل 88 اكيد قال كرا لي ريزو كرا لي كومونتير ديال لي ريزو سوسيو. دونك سورا بيان سور الحدث شاك باسكو داكشي مازال سونترال كونتينياسيون مازال حاجه دارينا ندورو ما دويسكي ما الا نطوي خاطر 180 ندوي باسكو فوق وتشكش بلاش باسكو ليبوك البترول يساوي دولار يوصل ل $100 الباريل يمكن هنا لوكاسيون تاع 140 دولار ويحيى فيها الديريج بشريات افيك 800 مليار الى 800 مليار يرايا فينا ويحيى لو فوالا دو روتور الور اود منين ويحيى يا كان يتبشر غشر خاطر الشعب دي قبيله راه سي لو بلوز امبوبولار دي الجيريان محسوب كرسن سيد راينين سي بور بروفوكي لو بوبل كاريمون راهي سي بروفوكاسيون قال لي الشعب مثلا وين يكرهم او نسيد نعل ايا كرم كرم بغي ما تكرم باسكو هنا هي ما نسن ils sont prêts plutôt à gérer ils veulent bien gérer d'une manière de faire la gérer donc toutes les réponses politiques à toutes les questions politiques ont des réponses précises محسوب مرة إذا تغبر عصل كيف شيء عندنا بوليس الوالي اللي كان كليماتيزر مينس شيء عندنا بوليس c'est-à-dire tous les problèmes sociaux politiques sont réglés par la police. Donc, ils veulent faire maintenant. Vraiment, c'est معنا الحياة باللي chaque monde هكذا on va créer le pays clairement c'est tout. Pas de politique, pas de social. تلميذي مثلا جمال علاش يعطيك الصحة مثلا جمال عشان كيدنا وكذا ما غنس ساتيت ضاق ذا شكل قمتي يقدر كوديسي تزار ثمانة هذا عندها أنوف ويستين مثلا حسن موسي ما غنس ساتيت وكي يقدر نكودي افريدا كيسيل زير ثمانة يسعى يعني النقطة النومية مثلا حسن موسي تسوق الناس كندا افريدا كتنديل زير حسن موسي زوف فلاك تمزوروت وعليكم السلام. زولا سليم زولا كوير نستنى سورة نيسي الخارج خلاص دقيقة ان شاء الله قروات مثلنا. مثلا موسي تمزوروت كان حصلك شنو لا ديفرونس دي كلاس كهضره لان وقادي ساعه تصور دي لانه وقادي ساعه لا تصور دي اللي تموت الناس تحس لا دي كلاس كي سوسيال اللي تموت الناس تورك وي سليم كما سي فلاغرون سي فيزيبل الان في دو كلاس الان ولاش une classe intermédiaire deux classes la classe bourgeoise bien sûr où les gens qui se permettent le luxe de mettre la main à la poche et de tirer des paquets de demi-dinars, c'est des billets verts de demi-dinars là c'est parce qu'ils quand ils achètent يحسب إلا واحد مسكين ما راه كيلو البطاطا ديال un petit portefeuille il a il met 10-15 minutes 15 دقيقة باش يحسب 7000 راكنين من 1000 راكنين من كيلو البطاطا اللي دايره ديال صحه مي كيلو à 8000 centimes donc à 80 dinars مغل برشي سليم انت يخدم ويجي مسكين وي يا دو كلاس يعني بالك تجلس مثلا موسي بالك تجلس كي راه قارن يعني امتين على سوسيتي تموت نوش اللي عارض اللي حالت بولتموتنا عايشين معيشين سنه يعني واش اللي انا راه ورنا نقارن كونترا لا تو قال لك نطرنا طاس هضره تجلس بطم قرا تجلس اللي كلاسيكي كيفيك الانكرا واش اللي عنا راه عايشين هناك بيان لاشين ديال لي ريستورون لاشين ديال لي مارشي تاع عندنا شو سنيوان ويضعنوا فانا راه شد غني الخبز بوسني وراه سليم باش لي بغينا نقولوا effectivement الناس هنا بلوس يكثر البطل بلوس l'austérité بلوس تزير تموت
السؤال تمشي نموذج تاعنا كاين نموذج ندوان بنادمين اللي ونقارن الحكومه السعوديه كاينين معيش لنا تاكدا نظيفه من البلاط السعوديه تاع كلش بس نقول السعوديه سليم les opérateurs économiques السعوديه sont dans leur majorité en colère ils ne sont pas payés depuis plus d'une année plus certains نقول des zones à aménager السعوديه elles ne sont pas ou alors des zones qui ne sont ni électrifiées ni alimentées en gaz. C'est des terrains sous la gâteau, sous la boue SLM. À Toilette, vous constatez des blocs de béton et de barrières de chantier partout. À Tchamout, c'est des travaux, c'est des chantiers qui étaient à l'arrêt depuis plus de 6 mois. Je suis passé par exemple du côté de Daria Tigtagadel. Les habitants vous expliquent que les communes de Daria, très proche du barrage de Koudiet à Serdoun, une petite alimentée de Mahouek, c'est des wilayas de Mourch, les 10 communes qui ne sont pas alimentées en eau, alors que c'est le plus grand barrage à l'échelle nationale qui alimente le Kessler, c'est des wilayas. La crise de l'alimentation en eau potable touche beaucoup de communes en Algérie, y compris les hôpitaux. Ce qui accentue les risques de maladies infectieuses, un manque d'hygiène incroyable. J'étais étonné, c'est des sacs d'ordures, je m'excuse l'expression. Justement, c'est Moussa Gam, معلش نغير كان بالك فاش في السوجي سو لا ريسبونسابيلتي بونوا مش كتوال l'anarchie يعني اللي فني ان بو بارتو نسيونا دي فنون دسيهوا ضد سكنات ضد يعني الفضاء سنه تفض يعني ايفردانو مسن سي لا ريسبونسابيلتي بونوا يعني حسب مكتوب كشيني Oui, c'est vrai, c'est la responsabilité. C'est-à-dire, Maranaoui, Maïlan, Amishtam, Youi, le Malis, à الغازان على الفاتورة السنوية 20 مليار اكسنت فإن نتاي الحقار دينار والتقان الديوغال ديال كل تروحان كل زانيدات la responsabilité incombe en premier lieu au pouvoir, aux gens qui sont à la tête de l'État, aux dirigeants. Ils sont responsables à 90% de toute cette cacophonie, de tous ces problèmes. Bien sûr, avec des États ont une certaine responsabilité aussi, parce qu'ils tous une flaquée, ils voient des la mais la plus grande responsabilité incombe à l'État, qu'on le veuille ou non. C'est le pouvoir, c'est le gouvernement, c'est le président de la République qui sont responsables de tout cela. Non, c'est au peuple de faire ceci, de faire cela. Oui, le peuple, il a pas les balises de beauté, soit les balises de beauté de jarret, soit les abrités, soit les éviter le sanitaire des maladies et tout. Mais même les taxes de Horace Darour, elles s'en fichent. Elle ne participe pas. Je dis, ouais, couper Internet, couper à chaque fois, ou les Chinois qui vont se village et tout ça, donc la plus grande responsabilité, qu'on le veuille ou non, incombe à l'État avant tout. بصح هذا عن تمثلنا مثلا موسي زعما طوالات تكشيني متاع ماني حصد فلاس دي تمرت مثل هذاك والسنه هنا كوم يا دي ريجيون قرغا ريجيوناليزم مي لا تكرات مناظن نطرت كثار بارابور مناظن نظام باغ اكزومبل لي غروند فيل بالك لي فيلاج تو داتيك لانك قدورات نطرت كثار بوكا ديك لي فيل بالك السود اللي نطرت كثار بين دي النور بالك الوست جهه المسان نطم خل بارابورات مناظن اسك حسن يعني كوم بيان ديفرونس انتر لا ريجيون et la région. Oui, là où il y a effectivement l'un des régions qui sont bien dotées, là où il y a des régions qui sont très très bien dotées sur le plan électrique, sur le plan de branchement d'eau, il y a un goudronné et tout ça. Là, il y a absolument rien. C'est là le grand déficit économique, c'est ça le grand déficit sur le plan des réalisations des projets d'investissement. Et c'est là où l'on voit visiblement à l'œil nu que l'État ne gère pas, ne gouverne pas, ne planifie pas, ne fait pas ce qu'elle devrait faire, n'est pas au service du citoyen, elle est beaucoup plus au service d'elle-même. Quand on lève, les opérations migratoires, les financements conventionnels, les intégrés, c'est des solutions qui, en fait, ne sont pas des solutions, c'est du bricolage qu'ils sont en train de faire. Il a il a régionalisme aussi, il faut le dire. L'un de ces guillemets, juste la région. Parce que le choix, il y a une loi, il y a une constitution, il y a une charte qu'il faut appliquer.
compliqué. Tu es là, tu es ministre, tu es président de la République, là tu es député. Tu devrais regarder, avoir les yeux sur toute la nation. Sur Hydra, sur Benaknoun, sur Oran, sur Annaba, sur Constantine, les grandes villes, sur Lemsan, etc. Je crois que ces gens-là doivent s'ouvrir. Le problème, c'est que nous, encore une fois, ils sont à Hydra, ils sont à El Moradia, ils ouvrent leurs fenêtres, ils voient que tout est beau, les routes sont goudronnées, les trottoirs sont bien faits, يجيكم et tout ça. Mais est-ce que مثلا واش est-ce une stratégie تاعي هضره يعني سي كالكولي زران كوم كوا تمناضي ناقي نطرط بصح سي كوم سي سي une punition مزما دينير تمناضي نقل elles sont mieux à l'aise خاطر بالك مقارفن وكذيك تفنا كثمور نقارف تمناضي الناس كي لا مزما دنا ولا كاس البيستون تمناضي elles sont bien dotées parce que ساعات موان روبال مازما دينير اسكي لا تمثل تاكي تموت اسك تحس هذه الزماد اللي هو مرا كي تموت يزمر يا سليم وإلا parce qu'encore une fois il y a une absence totale du sommet. Le sommet de la pyramide, le sommet de la hiérarchie, la tête de la nation, la tête du pays, les ministres, les députés, le président de la République, les conseillers de la présidence, pour c'est tout à fait normal que le Kénéma est là, je suis de la région X, je suis d'un petit village Y, et que ça arrive à la place de Moté ou de Ndoukalé ou d'Arouboukalé, tout ça, j'ai les moyens de faire une piscine, je la fais là-bas, si je suis ministre. S'il y a une seule piscine à faire en Algérie, je la ferai dans un petit village. Parce que, ou là, je suis une loi qui me dit, il a pas village prioritaire, ou là, la loi réalité, ou là, le responsable de la réalité, donc je fais ce que je peux. C'est qu'en Algérie, n'importe qui fait du n'importe quoi. N'importe quel commerçant vend du n'importe quoi, il vend à n'importe quel prix, à n'importe qui il veut. Notre architecte, nous allons être ou à la police, ou à ça contrôle ça part. La justice, ça ou lèche. Soit du tag à la montage, je m'explique l'expression, mais ce qui existe, ça c'est dit que Et justement, طاقع منطقه كاع مثلا حسن مسند لان لي سانديكا باغ اكزومبل يعني هو قال لك قدشنا باش السين بروتيجينا الحمينا كان حضرنا في زرفان سوا خدامنا سوا اما عذارنا امور كوك لان دانا لي سانديكا كاشيمي يعني ونسلاره وتفعنا صوت نسن باش نوني دانا السين صوت نسن مدبرنا كاع هذا قدشن واش نجانا الخدمون ولا شيتن على كلا المشاكل كاع سنا مكتو راك شيني تمثيل تاع دينا تموتنا سي حسن كاين ولا كنختار ندوكالي وجي دار دي انتربرونور ولا كومون جو فون اي تو effectivement là قالنا نشويه دي باتون دون لي رو قالنا دي باتون دون لي رو بلوكينتن سيمنتن سيلينتن فرقنتن وكونات مجنات مليلن et puis il y a l'un des syndicats qui va à Harkin, à bouger, mais ça a toujours des obstacles باش تدخل يعني باش تدخل على البرانتين باش تحصل على الديستيناتير على soit تساون باش revendiquer un manque de ceci ou de cela de la région Y, soit باش تجدود باش تنفورمين باش يخدم باش تسهل الحاله. C'est-à-dire que le pouvoir marasek est en place, il essaie de trouver un qui les bâtons dans les roues, je te revendiquer. Il y a une à te revendiquer. Les changements qui vont faire actuellement à la tête de nos institutions, quand tu vois des soldats qui partent rapidement, des footballs qui arrivent, des footballs qui s'en vont, des qui arrivent, qui risquent de partir aussi, on remplace des gens comme on remplace des chemises. كل يوم البروغرام كل يوم كاينين البروغرام فخامته et tout le temps باش كومباري البروغرام وين وين نصبوا وين نفلال وي كما كنا ندير كلين تنفع دون باغ دو سوا داني كل يوم ثاني يبغى يدير واش كرنا فخامته سي البريز مارك اللي كان تابع على غريدي مي au fond c'est ما كيختارش تاع على منطقه سي دو نيمبورت كوا كل يوم يخدم الكيوان سي دي انترفينون qui arrivent qui testent leur capacité à vouloir gérer et puis ça ne marche pas, ils s'en vont. تنمرتي كاك مثلا حسن نعطيك صحة حسن موسي وكذا مغنس الساتي كنان أبريد كيسي الجزائر ثمانات وكذا نادى غاية مثلا أرون في نادنا قداش نادنا مغنسنا نينا أنا كا
إزار فان بومدان ناغ تسرسيت وقي مثنا سمير حمان وقي لانو كوديسيف قايت سي سمير زوف لك السلام عليكم. السلام عليكم زوف وانا زوف لك مثنا سليم. مرحبا بك مثنا سمير يعطيك الصحة. إميت هذوك الناس كذا مزود كان يعني مثنا سمير شيني عندك كنا ضحكوا ضم كتول هذا ام تحصد يعني كذوذ ام كيتوالي لي حالات مولتنا طاسي لي زيكسبير طاسي يمسنوا لك هضر رغورنا هذاك قارنت يعني لي حالات صعبه طاس زمرا نرجوك القوار نرزدات هذا حازن نسلق صح الجيفان يخدم انا دراك شني اكذوذ ناوكادي لاندي في قايد حصد فاقن تقلقون في تمثال تاكين واش اللي عنا لا ام كيتقان كرا دونك كيف زورت انا السلام عليكم زوف لك بون كي قلنا كان سليم ولا شوني تقلقنا في المورتين شنو تقلقنا كان في المورتين نوم باش عليك المورتين دونك الحمد في المورتين اي مالوريزمون ولا فريمون لي ديسكور هذا ديرنيير طوريغول ديسكور قتحت باس سلامه ولا كي دينا قلنا في الناس بالبرومي مينيت اكسبيرينس عبد المجيد بون كرام تاعو في الجنة شهر كاين كورا كاين في خدين الى الطوارئ لي لوجمون لي كونترا ترافاي الشهور يسد حياه مغني ظن يولي ظن عليك ما يقالكش بلاك ريز ولا شلافرين فريمون نعرف لي فاسوريت لي سالير خدامين المواد نوفمبر فريمون اشتاقي كرام فريمون لا سوسيتي نورمال لا سوسيتي الجيريان تعيشين كديني لو كونفلي يستعيشين الستريس يستعيشين دونك فريمون كما الجزائر اكويت الجزائر ماشي كان كبير في كايف ناخذ التلفزيون ناخذ بورا اكويت تكشم فريمون لا سيتياسيون على طاس نولي البريمي مينيستر كيني ولا شتافرين ولا شمين با ناسيوري خلاص خداما دونك اش كاين فريمون سي ان كرون بروبليم نظري ورا جوست كي قرنا كنا اللي قال الشعب كي كوفلان وكنا اللي تبع ريفونديكاسيون اللي تسمى قرنا كنا لوا سون دوني وكنا دينا في البريزيدون دونك سي بوليتيك نحن يحيى سي بوليتيك صار مليح بصح مثلا سامر حماني عسك هضره تحوصل يعني كومية البروغرام دي كلاس سوسيال تموتنا ليكرا تشارن دي سوردي نوزرانا راندا صرفني سوردي نسون لكن نو فان با عند دغنا اسوسا دغنا غرو اسكيا غور فلاكي سوتار غورنا يعني لان لي كلاسيكي سوسيال تموتنا وي بيان سور مثلا في ملان تاعنا طاس نولي الكورت عندنا نولي مازال سالير دو باز 2000 دينار مثلا نولي لي كونترا يونيفرسيتير سي دي ليسونسي سي ماجستير سي دكتوراه دي كونترا خدمت 15000 دينار 3000 دينار عندنا نظن كي قالنا كان الحكومه كتبوا فريمون ساعد المريشاس ماشي المريشاس دي زونتربريز كاميونات في الكيران فريمون خممت فريمون ماشي سي ليسكلافاج مودرن كنت راك تمر تكون سي ليسكلافاج مودرن ماشي كابلي كلاس سي ليسكلافاج جوست اللي كان اسكلاف زيك ما يخدم فيك الوقت يتقبل لا لا كان هما ولي سيستم دي كونترا ديسكلافاج من كونترا جوست زاري غروم اللي كان دونك ترافاي pour juste travailler نخدم هذا وكنا سيريال دونك فريمون ديك كلاس اكزيستي في الموضوع ومازال اكزيستي انت طونك مازال غير نوع ديك لي دوموند سي الدوام مثلا سمير زهره ما إلا كذنا سي سمير تسلط راح جزمن خير كل حال كتما يمكن مثلا نستفهم يعني الدينين دونك في القران يعني الجزائريين كتخمم من نفوز كا سورتو يعني بالك لا تلي دو كلاس كيلا كرا على كل حال يعني صورديين وحسنا راه في لا كريزي قلنا اللي تموتنا حسنا راه الاخصاص كي قلنا تموتنا وكي يعني بالك عطاسي دقان هضمت فلاس مش كدينين يعني الجانوش اللي عنا راه دي لي حالات موتنا زين تعيشين تفضي لي شان دي لي ريستورون تفضي لي شان لي بوشي وقال لي بالك لي كلاس نم كتقارني مثلا كاين لي كلاس كي سون ايزي وسعنا راه الخصاص وغادي مثلا سمير رحمان مثلا سمير رحمان تمزود كان نيفا هذيك فوكي ديك تمثل لي ساندي كم توك شنو نقدرش نسن دي لي حاله كان تعيش كاتو والله لي ساندي كيكتبوا انا قبل كي سنت كي فراغ وصلت الجزائر وذيك خديت ولا وفيك سانديكا كان هاك المرضنا في الجزائر مثلا وكان تولي فوق رؤيه
يساعد يخدم سنديكال باترونات سنديكال كان تدريب كان لي بروجي ولا كان دي ديفون دي فان ولا دي ديفون دي فريمون هيد ميريتي نايد اللي كان لي كونترا وديك حقا نقدين فريمون كل سنديكال جورنا كيد تكسب تقلع قانا كان صابوتي تمور كان عيط مثلا ولا شفتوا راه باير بناء على توك شوماج ناع لي سالير مازال بيجي من دينار مازال لي بيرسون سيتياسيون دون دي كابسكات لي دينار دونك سا كتجلس راه و جوست كان لو نوار سو لو بلون اي كناك المنتج فريمون ثاني تيجيك مثلا سامي الحمان يعطيك الصحه وكذا مغنز الساتي تيجي نكودي سيف كذا قما مثلا ديف كذا ساق مثلا مصطفى تيفاني وكذا عندما مغنز الساتي لاني يقدرش تفاح اسمه ثي ذاني يقدرش دي جمالو سانديكاليست مكدنا لكو دي سيف كذا سي مصطفى زول فلاك السلام عليكم. السلام ورحمه الله. مرحبا بك مثلا مصطفى تيفاحي تم زود كان يعني هادو غالا غار قدوش كي هادو كوديك سوق قدوش كي لي سانديكا كشي قدوش ستان سانديكاليست طاشي كيدي قان على سانديكا خدمنا على شغل نسن وهذا قانوش جنرال قدشن يكونوا يعني هضره خدمين زمر نتاع اشو زمر ما تخمم باش تعاونوا يخدمنا كي قلنا تموتنا كنطرنا طاس سيرتو مازال بالك زدات القوانا كديفغون هذا نطرنا طاس اكثر. هذا شنو اوطونك دي سانديكاليست اوتونوم نؤمن سور الحاجه نؤمن سور لا لوت سور التيران نؤمن باللي باش تيدي اون فورس دو ريفونديكاسيون الا خدامين اكثر سور التيران. نخدم باغ اكزومبل اون فا فير دي سيتينغ اون فا فير دي اكسيون. اسكو فوزا تنكي كون باش تفاح شكون فوزا تنكي يعني اللي حالات مورثنا اسك تقلقهم تقاذم ما فوزك يخدم من بوزك الجزائر القرار تاقي دي بوا حمدو يحيى لي ديسيزيون كو دافو بالك الزمرة تاع الخف الشيطان زعما داوت الخيرات مورثنا. بيان سور يسخوفا الحال اوطونك قلع دي ساليري اوطونك قلع دي فونكسيونير لا فونكسيون بيبليك بيان سور نو قال يسخوا في الحال يسخوا في الحال. واش كنتي تحصل يعني اسكي هضرك شي تحصل يعني الجزائريين حسن الخوفاكي يعني كنتي تقعد بالك السانديكا وكذا بالك يسلن لي زانفورماسيون تبعنا كتمشي بصح العام ما كيقارنين الجزائريين مراسك حسن الخصاصكي حسن سوسناكي صافنا كانت شكاثوره. بيان سور سي ما جمعوا اقلا تفر سور المارشي وطونك دي بير دو فامي تفر سور المارشي نزار لي فونكسيونير كي تحوسون بس يطرى لا عجبت اللي ما جمع السلعات ولي يقوى اختصار ذيك المولفيه. اش يمكن توضح شي ناس قال زهر سي مصطفى هذا كلا ما قارن كلا قارن ما من الحاله قلت مشى الحاله نقبل 88 شي تحصل يعني الا كون اون اتموسفير لورد داخل الجزائريين وزرانا راه سنه الحلي حاله نكون منا سيري مثل الحاجه ومنا يعني ونتمنى لنا وطاوكنيا ومنا اكتوبر 88 لي سيتويان لي فونكسيونير ادفغني بردان ils vont réclamer leurs droits à المجمع وطن الخبيث الجزائري وطن بغانا التشين لي سالاري الجزائريين ام كي تفاتور سنه فرانس دي اشاعات فرانس دي ريمور ان الغوفرنمون il va imputer 2 mois de salaire يخدم بس نكسن 2 mois de salaire باش تكسني دري مني نسكن التريزور بيبليك. يفكر بها كلها تقيل الاخبار كاع كلها بالك مازال ودي في عارك بالك مازال 60 ريمير بصح يعطيك الصحه مثلا مصطفى تفاحي يعطيك الصحه تنمير ديمقراطي مثل هذوك الناس كاع ميدنا وكيل لا غناس دي ساتيتيك لانكو دي سيف قايت اشكراطاس اتمثنا ديش مساكيك مثلا جمال عليلاش يمكن هذا ما غناس ساتيت سيلزا تمناخ سمير حماني وكذا لما غناز الساتيت سيف قايت وتسوغارك مثلا حسن موسي يكتشاشين لي كندا يصب دال زيرو سنقي يحكي عندنا شو ولا يمكن ولا لي حاله اللي تموت لنا والسنقي كنا تمثنا اسمك مشكراطاس يمثقم منذ كنا نلاقم لنا ربي والسلام عليكم.